صورته هيك، يعني الطريقة تبع الأنف. لا. دكتور بتفوت انت كثير سطحي ما هيك؟ ايه سطحي.